من مشاريع الشركة ودعم شركة التطوير الأردنية لأهالي سويمة وبلدية سويمة، قمنا بتوقيع اتفاقية مع الشركة من أجل منح دراسية لأبناء المنطقة، كل من يدرس على حسابه الخاص في الجامعات الرسمية. قمنا تقريبا بحوالي 7 طلاب أو 6 طلاب الآن بدرسوا على حساب شركة التطوير الأردنية كاملة، بالإضافة إلى أجور تنقلات لكل فصل دراسي بالإضافة إلى الفصل الصيف. هذه ناحية. من ناحية ثانية الآن احنا بصدد إن شاء الله بأن شركة التطوير الأردني تقوم بإنشاء قاعة وصالة أفراح متعددة الأغراض لبلدية سويمة وخدمة لأهالي سويمة، مما يعني يخفف عليهم متاعب وتحمل أعباء مالية سواء بشتوية أو بفصل الصيف. نقوم حاليا بالإشراف على تنفيذ مشروع التطوير اللي هو الحزم الخاصة بتطوير البحر الميت، والمشروع بتكون من برومينيد بطول 2 كيلومتر اللي هو ممشى تم تنفيذه سابقا في المرحلة السابقة، وحاليا نقوم بعمل البنية التحتية للمشروع المرحلة الثانية اللي تشمل لأول مرة ممكن في منطقة البحر الميت اللي هو كورنيش عام للمواطنين، في بعض المباني الإنشائية اللي هي بابليك تويلت أو تواليتات عامة عدد 2، زائدا البنية التحتية للقطع الاستثمارية اللي يتم توزيعها فيما بعد أو بيعها في المنطقة. وتشمل هذه ستشمل عدة أنواع من المنشآت، فنادق ومنتجعات سياحية ومطاعم. المشروع باختصار هو لأول مرة بيحصل في منطقة البحر الميت، وفي طبعا محطة تنقية. محطة التنقية هاي للحزمة الحالية أو للمشروع الحالي ولا مشاريع المستقبلية لمنطقة التطوير. المشاكل التي تواجهنا كبلدية هي نفايات فنادق البحر الميت، وأكثر من مرة يعني قمنا بمناقشة هذا الأمر مع وزير البيئة ومع شركة التطوير ومع هيئة الاستثمار، إلا أن هناك بعض من الفنادق تتعاقد مع شركات خاصة وتقوم بإلقاء هذه النفايات حوالي بالأودية الموجودة بالقريب من منطقة سويمة، ولا تلتزم بتحميل هذه النفايات إلى المكب الرئيسي اللي هو الموجود في منطقة الشون الجنوبية.